الحشوه ديال البسطيله. هذه الفراوله ديال. السلام عليكم ورمضان مبارك سعيد. هذا اول فيديو ليا في رمضان، ان شاء الله يكون خفيف ظريف عليكم. ودابا غنحاول نشارك معكم مقتطفات من الفطور ديالنا. واول حاجة غنشارك معكم واحد البريوات كيجيو زوينين، دابا غنديرهم وخليكم معايا. بالنسبة للبريوات حنا كنستخدموا هاد الماركة زوينة، كتباع في جميع les supermarchés. ما عرفتش في المغرب واش كاينه هاد النوعية كتباع عندكم جاهزة ولا لا. الا عندكم قولوا لي، صراحة عمرني ما ملي كنزل المرجع ولا هذا عمرني ما انتبهت واش كاين هاد النوعيات هادو كيكونوا جاهزين. وبالنسبة لكاول حشوه، هذه الحشوه ديال تقلعوا ديالاش ديال بسطيله الدجاج، كتجي زوينة واعرة واعرة واعرة. كتاخدي بريوه كتعمريها كتجي واعرة. هما هادو البريوات ديالنا كيجيو معمرين بالحشوه ديال البسطيله، كيجيو واعرين ولذاذين. جربوهم. حنا قبل كنا كنديروا البسطيلات صغار، ما كتقدريش تكمليها، ولكن بريوه كتجي دغيا، يعني كتاكلي وحده جوج صافي وكتنوضي. كيجيو لذاذ بزاف. والحشوه الثانية محبوبه الجماهير هي La Vache qui rit، البقرة الضاحكه، كتجي السمبوسه ديالها لذيذة. هذه ديال السمبوسه ديال الجبن هي الاولى. وهادو البريوات اللي معمرين بالحشوه ديال بسطيله الدجاج كيجي. هذه تبارك الله الحريره ديالنا جاهزة. شوفوا حنا ما كنديروش الحريره كل نهار، كنديروا شوربة الشوفان بعض الخطرات، ديك ديال الذرة زوينة مع الحليب. وانتوما اش كديروا ديما الحريره اولا كتغيروا؟ بغيت نوريكم سلو، واحد المطعم جديد، حاله واحد المغربية. قلت ضروري نمشي نجرب سلو عندها حد ما درناه الصراحة في الدار. كيعجبك حتى بعض الخطرات كتاكلي مع كتاكلي وكتشربي اتاي زوين. فقلنا ناخذ واحد شوية الباروك من عندها. اللي بغى الثمن راه كيدير 45 درهم نص كيلو. قلت ندوقو الا كان زوين وتقادى هذا نجيبو عندها مرة اخرى. تبارك الله شكلو مقوم على حقو وطريقو. هذه ودينة الفار كتعجبني بزاف، لذيذة. لسان الطير ولا ودينة الفار؟ دابا صحوا لينا. اللي كنعرف كيقولوا لها ودينة الفار ولا لسان الطير، الله اعلم. قولوا لي اش كتقولوا لها في المغرب. ايوا هذه الكرواسون، هذا الشيء شريناه، كيقولوا ليه بواحد الخلطة عجيبة كيديروها. كيديروا داك الحمص مدقوق بودره، كيخلطوه مع الماء ومع الخضرة، وكيفندوها في البيض مسلوق وفي الفلفله حلوة وفي سميتو الدنجال، يعني مجموعة خضر، وكيقليوها كتجي لذيذة لذيذة ديال الهنود. ايوا هذه اللي بحال كيسميوها في المغرب ما عرفتش كيسميوها، هذه اللي كتكون برتقاليه بعض الخطرات بالحمر كتكون. ايوا ضروري ما نساوش شنو هي الشباكيه اللي هي عروسه رمضان بالنسبة للمغرب. هذه شباكيتنا، وهادو القيمات شريناهم تا هما. المهم شي حاجة مشريه وشي حاجة مصيبة في الدار. وهذاك الهريس كيكون باللحم، راه كنت قبل شاركته معاكم، اعتقد السنة يمكن العام اللي فات كنت شاركته معاكم. هذا بحبوب الذرة مع اللحم كيطيبوا في كوكوت يعني ساعات طويلة، عاد من بعد كيضربوا بواحد واحد الماكينة بحال ديال البناية، واش كيسميوها ديك الخلاطه، كتخلطو مزيان حتى كيولي على هذا الشكل. ايوا هذا هو فطورنا اول يوم، قلت نشاركو معاكم. ايوا افطار شهي. من بعد ما فطرنا الحمد لله، دابا غاديين للمعرض الخبيصي كاين في مدينة العين، جامعين فيه كاع داكشي اللي الحوايج ديال العيد ديال رمضان، اي حاجة بغيتوها كتلقاوها فيه. ايوا اش نقول لكم، داكشي جميل. دابا حنا وصلنا، ايوا خليكم معنا. عندهم حوايجات زوينين، البيجامات. هذا فستان على شكل قفطان. شوف هذا كيبيع الفواكه المجففة، يعني الفراولة، مشماش، أناناس. صراحة باقي ما جربتهم. استراحة محارب، جينا عند هادو اللي كيديروا بانكيك، كيديروا ديك البطاطا هاي الدائرية هذه مقلية، اندومي. هادو انواع العبايات الكحلين والملونين، هادو زوينين فيكتوريين بحال داكشي ديال سالي. شوفوا هادي على مزيناتها. كم هاي؟ 85 450. يضحك زوينين روعة. السلام عليكم، كي دايرين؟ كي داير الصيام عندكم؟ اليوم هذا نهار ثاني، ان شاء الله اليوم فطورنا كيكون غير خفيف حيت معروضين العشاء ان شاء الله من بعد صلاة التراويح، وغنصور لكم بعض اللقطات. يا خليكم معايا. تقلب بالعربي. بغيت نوريكم هذه الفراولة ديال المغرب، جايبينها من المغرب، رزقناها على مزيناتها تبارك الله كبيرة. فراولة. ودائما في أي مجمع ضروري من العطور والدخول. إن شاء الله يكون هذا الفيديو نال إعجابكم ويكون خفيف ظريف على قلوبكم. شكرا على المتابعة. كل عام وانتم طيبين إن شاء الله. دوم يتخبر عنك. الله يحفظهم ويحفظك. يا مرحبا وسهلا. الله يسلمك.